السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد تتمة ديال درس ديال لامورتيسمون. دونك في الدرس اللي فات خلينا في البلان دامورتيسمون و لا ريغل دو بروغاتا تمبوري. دونك دابا غادي نشوفو مود دامورتيسمون لينيير ou bien constant. Alors, l'amortissement constant ou linéaire. L'annuité d'amortissement est constante pour chacune des années de la durée de vie. يعني هذا المود هذا باش كيمتاز او باش كيتميز بان لانويتي ديالو حنا فعلا رحنا شفنا لانويتي في شنو هي في الدرس الاول. دونك كاملين حنا غادي متسلسلين. دونك لانويتي ديالو كتبقى كونستانت، يعني داكشي اللي كيمشي هذا العام كيمشي العام الجاي، كيمشي العام اللي وراه، كيمشي العام اللي وراه. دونك هنا هذه هي خاصيه ديال لامورتيسمون كونستون. دونك هنا بار اكزومبل ان عندي واحد لا فواتور كتسوى 10 ديال المليون وغادي ندير لها لامورتيسمون على 5 سنين. دونك 10 على 5 هي 2 المليون. دونك كل عام كتبقى تمشي 2 المليون. هذه هي كونستون، يعني كل عام 2 المليون. هذا العام، العام الجاي، العام اللي وراه، حتى كنسالي 50 وبالتالي كنسالي لامورتيسمون ديال هاد لا فواتور. دونك لانهم قال لي كونستانت بور شاكون دي زاني دو لا دوري دو في، يعني ديما لا دوري دو في كل عام كتمشي نفس لانويتي. s'applique en principe à tous les actifs amortissables. Donc en principe كنديروها في كاع لي زاكتيف امورتيسابل. في اي حاجه امورتيسابل كنديروها فيها. اوبليغاتوار. دونك هنا كنابليكيوها على لي زاكتيف امورتيسابل، ولكن كتكون اوبليغاتوار على بور لي زاكتيف سويفون. شكون هما لي زاكتيف سويفون اوبليغاتوار ديرها؟ دونك غتقول لي علاش قلتي لي ابليك على لاكتيف امورتيسابل وهنا اوبليغاتوار على لي زاكتيف، يعني تقريبا راه نفس المعنى. لا، حنا قلنا عندنا مود دامورتيسمون كونستون وغنشوفو مود اخر اللي هو ديغريسيف، وبالتالي عندي دو مود في لامورتيسمون. هذا كان ابليكي على كاع لاكتيف امورتيسابل، ولكن نقدر شي حاجه في لاكتيف امورتيسابل ندير عليها ديغريسيف، مي اوبليغاتوار كندير الكونستون على لاكتيف ا دوري دو في انفيريور ا 3 ans. يعني لانفيريور ا 3 ans ضروري خاصني ندير عليها الكونستون، ما نديرش عليها شي حاجه اخرى من غير كونستون. فواتور دو توريزم حتى هي كندير عليها الكونستون، ما نديرش عليها شي حاجه اخرى. اكتيف دوكازيون يعني شي حاجه شريتها نون نوف، يعني شي حاجه اللي شريتها قديمه. دونك هنا ما نديرش عليها من غير الكونستون. لي موبل تما ما نديرش عليهم من غير الكونستون، ولي موبيليزاسيون اون نون فالور تما ما كنديرش عليهم الا الكونستون. دونك هادو اوبليغاتوار دير عليهم، ماشي انت اللي كتختار. La comptabilisation des amortissements constants. Donc, كيفاش كنكونطابيليزي هاد l'amortissement constant. Donc, كنكونطابيليزي على الشكل هو انني كندير 619 dotation d'exploitation aux amortissements في الديبي، وفي الكريدي كندير 28 اللي هي amortissement des immobilisations كندير لانويتي ديالي. هاد 619 شكون هما 619 619 2 و 619 3 اللي هما dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur, des immobilisations incorporelles ou des immobilisations corporelles. Donc تاع على حسب داك لاكتيف امورتيسابل اللي انت خدام عليه كدير واحد في الثلاثه هادو، واش عندك اون نون فالور ولا انكوربوريل ولا كوربوريل. بالنسبه للكريدي شنو كدير في الكريدي؟ كدير واحد في هادو، يا اما امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، يا اما انكوربوريل يا اما كوربوريل، على حساب اش من دوطاسيون درتي. دونك اون نون فالور مع اون نون فالور، انكوربوريل مع انكوربوريل، والكوربوريل مع الكوربوريل. هذه هي لا كونطابيليزاسيون. حنا غنشوفو ابليكاسيون ونخدمو عليها. فوالا
Donc l'entreprise Nabil acquiert le 1er janvier 2015 une machine rotative dont la valeur s'élève à 100 000 dirhams. L'entreprise a décidé d'amortir son bien sur 4 ans selon le mode linéaire. Donc l'entreprise قررت ان هاد لا ماشين هادي دير لها لامورتيسمون ديالها اون مود لينيير على 4 ans. وخداتها في لو 1er جونفي 2015. دونك من هنا خاصنا نبداو نردوا البال لا دات، لان حسب لا فيديو بريسيدونت كنا شفنا ان عندنا مود بروغاتا في حاله الى ما دخلاتش في لو 1er جونفي ولا في لو موا جونفي. دونك هنا travail à faire. Calculer le taux d'amortissement, calculer le montant de l'annuité constante d'amortissement, dresser le tableau du plan d'amortissement, les vidéos précédentes, dresser le tableau d'amortissement en retenant comme date de mise en service le 13-10-2015. Donc la dernière question, je note le plan d'amortissement, mais la mise en service هي le 13-10-2015. حيت حنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت شفنا ان ديما لامورتيسمون كتبدا من لا دات دو ميز اون سيرفيس سي الاستعمال ماشي ايميديات. دونك ليوتيليزاسيون ديال ديك لا ماشين ماشي ايميديات. دونك هنا كنبداو من لا دات دو ميز اون سيرفيس هي اللي غنشوفو في هاد لا ديرنيير كيسيون. وانتوما هاد لي كيسيون نهار الامتحان مثلا ولا هذا ما تبقاوش تسناوهم بهذا الترتيب. دونك حنا كنخدموهم في لي زابليكاسيون بهذا الترتيب باش نولفوا عليهم، ولكن انت راه يقدر يجي مثلا يعطيك ديريكتومون لا تروازيام كيسيون. دونك تغيسي لو طابلو دو بلان دامورتيسمون. انت خاصك تكون عارف انك باش تغيسي خاصك لوطو دامورتيسمون، خاصك لانويتي، خاصك كذا خاصك كذا. دونك حنا كنخدموا بالترتيب باش ناخذوا لابيتود على هاد لي كيسيون هادو. دونك نمشيو للكوريكسيون ديالنا. دونك لو طو دامورتيسمون هو 100 sur n، في هاد الحالة هي 100 sur 4 égale 25%. لانويتي كونستونت ديالي هي بما انني بادي في لو 1er جونفي، دونك هي 100,000 فوا لو طو اللي هو 25% كتعطيني 25,000. لو طابلو دامورتيسمون، لو بلان دامورتيسمون هو هذا. كنحطو البيريود، شفناه في لا فيديو بريسيدونت. كنحطو البيريود من العام اللي غنبداو فيه. بدينا في 2015 دونك عندي 4 سنين، 2015 2016 2017 2018. كنحطو لا فالور دونطري هي 100,000 100,000 100,000 كتبقى بحال هكا. لوطو دونك لوطو شنو هو؟ ها هو حسبناه هنا. دونك سي 25%. لا دوتاسيون، لا دوتاسيون قلنا اننا كونستون. دونك هاي هي 25,000. دونك كنحطوها كامله حيت كونستون كتبقى كل عام هي نفسها. الكومول هو هذا 25 50 75 100,000. دونك هنا الكومول شفناه في الفيديو الاول. دونك كيفاش كنديروا هذا الكومول؟ الكومول قلنا في الفيديو الاول هو انه التراكم ديال لي زانويتي، يعني لانويتي ديال هذا العام مع لانويتي ديال العام الجاي مع لانويتي ديال العام اللي وراه. دونك هنا عندي 50,000. هذه كيفاش حسبناها؟ هي لا سوم او كومول دامورتيسمون ديال العام اللي فات ان موان 1 زائد لا دوتاسيون ديال العام. يعني درنا 25,000 اللي كانت العام اللي فات زائد 25,000 ديال هذا العام غتعطيني 50,000. عاوتاني غنزيد على 25 ديال هذا العام غتعطيني 75,000. عاوتاني غنزيد على 25 ديال هذا العام غتعطيني 100,000 وهي لا فالور دونطري. وبالتالي ساليت لامورتيسمون ديالي كيولي توتالمون امورتي. هنا هاد 25,000 الاولى كيفاش جات؟ بما انني انا هاد 25 جمعتها مع هادي باش عطاتني 50,000. وهاد 25 اللي جات، هاد 25 راه هي اول دوطاسيون ديالك. بحال دابا انت غادي تجمع، غدير لي با، غادي تجمع فلوس. النهار الاول ملي كتحط راه كتحط داكشي اللي عندك النهار الاول. يعني غتحط مثلا 10 درهم راه عندك 10 درهم. غتحط 100 درهم شحال عندك الكيمول النهار الاول؟ عندك 100 درهم. غتحط 1000 درهم شحال عندك الكيمول النهار الاول؟ عندك 1000 درهم. دونك انا العام الاول حيت 25,000، اذا الكيمول ديال العام الاول شحال؟ راه هو 25,000. لا في ان ا دابا لا في ان ا شنو هي لا في ان ا؟ شفناها في لا فيديو الاول. هي لا فالور دونطري موان الكيمول.
شفناها في الفيديو الاول. دونك 100 ناقص 25 غتعطينا 75. عاوتاني 100 ناقص 50 غتعطيني 50، 100 ناقص 75 غتعطيني 25، و 100 ناقص 100 غتعطيني 0. دونك توتالمون امورتي. فوالا القاعده هي لا فالور دونتري موان الكومول. بالنسبه لا ديرنيير كيسيون غادي نعتبروا ان لا دات دو ميز اون سيرفيس هي لو 13/10/2015. دونك العام الاول عندي 3 موا. كيفاش درنا 3 موا؟ هاد 3 موا هادي هي 13 موان 10 و 12 موان 10 بلس 1. 13 موان 10 او بيان يعني كندير 13 موان داك الشهر اللي عطاوني، يعني الى عطاوني شهر 4 غندير 13 موان 4، عطاني شهر 5 غندير 13 موان 5، او كندير 12 موان داك الشهر اللي عطاوني زائد 1. بحال مثلا عطاوني شهر 4 غندير 12 موان 4 بلس 1. هاد بلس 1 علاش بلس 1؟ باعتبار ان داك الشهر اللي حنا فيه اللي عطاوه ليا راه داخل، اذا كنزيدوه. او حسب بيدك، هانت عندك شهر 10 دونك 10 داخل، اذا 10 11 12 شحال 3 موا. هي هذه هي 13 ناقص 10 هي 3 موا، او 12 ناقص 10 اللي هي 2 زائد داك الشهر اللي حنا بدينا فيه دونك هي 3 موا. هنا هذه قاعده ديال البروغاطا اللي شفنا في لا فيديو بريسيدونت. كيفاش كنحسبوا لا دوطاسيون ديالو؟ كناخذوا لا فالور دونطري كنضربوها في لوطو وكنضربوها في عدد الشهور على 12. دونك فوالا غتعطينا 6250. فوالا هي هادي دوطاسيون ديال العام الاول غتعطينا 100000 فوا 25% فوا 3 سور 12 كتساوي 6250. والاخرى شنو هي؟ هي لا فالور دونطري فوا 25% فوا 9 سور 12. علاش 9 سور 12؟ قلنا هي في لا ريغل ديال البروغاطا اللي شفنا في الفيديو اللي فات هي 12 ناقص عدد الشهور اللي خدمت بهم العام الاول. اذا 12 ناقص 3 هي 9 شهور. دونك هنا الا لاحظتي 9 شهور زائد 3 شهور هي 12 شهر، يعني هنا كملت العام ديالي. دونك شحال غتعطيني؟ 18750. او هاد لا دوطاسيون الاخرى كيفاش كنحسبها؟ هي لا دوطاسيون اللي خاصها تكون نورمال، نعتبروا اننا خدمنا العام كامل، هي اللي غتوقع لنا في 2016 و17 و18. دونك الدوطاسيون نورمال هي 25000، وهاد 25000 غادي نقص منها الدوطاسيون ديال العام الاول، باعتبار ان العام الاول مع العام الاخر راه هو مجموع ديال دوطاسيون وحده، حيت الشيء كان عندي في البدايه ديال العام دونك خدمت غير 3 موا، اذا الكماله غتكون في اخر عام. والكومول دامورتيسمون غادي يكون هو هذا. دونك كيف ما درنا هذه زائد هذه تعطيني هذه زائد هذه تعطيني هذه. كومول لا في ان ا هي نفس الامر. دونك كومول ناقص هذه تعطيني هذه، كومول في او ناقص الكومول غتعطيني هذه، اي انسي دو سويت. اي فوالا، وهذا كل ما هو خاص بهاد لا فيديو هذه وبلامورتيسمون كونستانت. دونك الى فيديو اخر اللي غيكون ان شاء الله خاص بالامورتيسمون ديغريسيف. الى ذلكم الحين استودعكم الله والسلام عليكم.